انا جيت. واحد معدي تقول له سبحان الله قبر، دافين قبر في الطريقة. تقول لي ما يعرفش يقول قبر. في نص البوني لهنا. شوف هنا كانت قبل bureau manœuvre تاع البوني تاع Trésor. تقول قبر يا جد. شوف هذه بلدية البوني، شوف هذا شيك الطريق، شوف من des années 80 ما بدلوهاش، كل maire يجيب maire زنزر يطيح واحد طفل صغير على بالك وشي ماضي خلاص. شيك ونهار كامل يقولوا البلدية ورئيس بلدية. شوف شوف شكل الحالة، شوف baraudage كيفاش داير. شوف في الهضرة هما الأولين، في الفعل تشوف. هذا شارع من les années 80، من كان قبل ال maire تاع البوني جارنا عبد السلام الله يرحمه ان شاء الله. كي كانت بكري بلدي كانت نظافة، وهذاك تشوف هملة طار baraudage تشوف شكل. شوف حتى كاس لهنا، عندك كاس ها تشرب كاس ها قهوة لهنا. شوف شوف هادي ال centre تاع البوني لهنا. هنا في الهضرة هما الأولين، sont les premiers كيما يقول. شوف شكل دي حالة. شوف شوف اخي داو الانتخابات طلع رئيس بلدية هنا في 2021، اخي قالوا انتخبونا 5 سنين، ان شاء الله خلينا ربي حيين من اهل الدنيا بعد 5 سنين نشوفوا الموضوع هذا. هو الفيديو راهو كيما يقولوا موثق، نحطه في اليوتيوب وفي الفيسبوك، انا نشوفوا après 5 ans on verra لا كان بدلوه ولا ما بدلوهش. هذا من les années 80 هو كيما هاي نعملوا تحدي. هاي انا في 2021، انا في ديسمبر، نشوفوا ان شاء الله بعد عمر طويل ان شاء الله، ونشوفوا après 5 ans نشوفوا est-ce que يبدلوه ولا ما يبدلوش العفسة كيما هذه. هاي en plein centre تاع البوني نفسه. ايوا تشد ديك الطريق شا هاي ça va دي، حتى عندك حتى les empreintes لهنا، ها تمشي تعمل les empreintes تعرف شكون يمشي الاول. تسمى داو دشنها، اللي دشنها هو اللي مشى. راك تشوف ها حنا ندشنو هكذا كي تخدم projet تجي تعفس عليها les empreintes لهنا. هذا هو اللي خدم التروطوار اول واحد، يصوروا في الميريكان هنا. هذاك شنو واحد غلط برك عاد ما تجيش حتى قد تاعي ها رجل تعب. يمدوا les projets les milliards ومن بعد يجي يقول لك حنا وحنا وحنا. شيلو سخ شوف هاي العصابة تسمى تقدروا انتم هذوما اللي طلعتوا في si jamais تقولوا انتخابات نشوفوكم هيا on verra. لكن كنتوا صح العصابة مش غير عصابة في الحكومة، partout راك تلقاه يبيع الخضرة عصابة. تلقى تشري باط البارح شريت شو اسمه من تشينا، واحد يبيع 20 واحد يبيع 15، 5000 بيناتهم 2 مترات. مش عصابة هذه، اضرب 5000 في 200 كيلو هاي 500000 داها في ال journée. في l'Europe ما تجيبهاش. وهذه مش عصابة، هاي عصابة هذه. هم سكتوا تاع المظاهرة كنتوا تعيطوا بكري، وينكم دركا؟ c'est bon تموتوا على الدورة، جيتوا فيها les intérêts يا bandits. انا فقنا لكم بروانديكم، هيا c'est bon. واحد ما يخلق لنا اللي يصلي اللي ما يصليش لهنا، كلها هوا سوا الا من رحم ربك. تعرفوا يصلي، تعاملتي معاه، سلفتي معاه، خدمتي معاه، تعرفوا في الدور وتعرفوا في الدور يدور. راشد يعرف كي امانه، النبي صلى الله عليه وسلم يوصينا على الامانة، امنتيه في امانه، تعاملتي معاه، سافرتي معاه، كليتي معاه، ينو. مش واحد يجي برك تلقاه يصلي c'est bon. هذا مالا كان اللي خدعوا بزاف اللي كانوا يلعبوها بالدين، هذا ما يصلي ويقول كان حنا وحنا نعرفوا الصلاة ونعرفوا الدين ونعرفوا كلش. واحد ما يديك واحد ما يجيبك. جماعة هذوما اللي يصليوا واحد نعرفوهم بالواحد ونعرفوا كيفاش المعاملة تاعهم، يموتوا على الدنيا هذوما. تلقاه في الجامع، تلقاه حتى التسبيح سبحان الله. هاني قاعد ن remarquer كيف تدخل تصلي، اداب الصلاة بعد الصلاة اي واحد يجي ي remarquer ها في المساجد. نعطيك راه 30% اللي يبقاو في المسجد بعد ما يسلم الامام. البارح صليت امام قال السلام عليكم ما لقيتوش. هاي من الاخر، هاي امام. التسبيح بعد الصلاة عباده. تصلي تقول السلام عليكم وقار، تقعد وقار 5 دقائق 10 دقائق تسبح، هذيك هي الصلاة الحقيقية. هو تلقاه يصلي ويعمل في les plans، هاي طلعت له، هاي هبطت له، هاي مشات له، هاي جرات له. هذوما الناس هذوما on dirait لي تلقاها on dirait تدي منه المثال في المسجد. روح شوف، نعطيك شوف كيما نعمل، كيما مش question نعمل اختار كيما يقولوا، هاي المخير. نروحوا اي مسجد وندخلوا نصلي ونشوفوا شحال واحد يقعد في المسجد بعد ما يقول السلام عليكم. تلقى تقريبا نقولوا 100 تلقى 10 ولا.